جيت غير نذكركم المغاربه، حسبوني حمق، حسبوني كيف ما بغيتو، راه ما كاينش معاكم حتى شي واحد في هذا العالم، بوحدكم، وبدون اخيك ستاكلك الضباع. قريتوها ولا ما قريتوهاش؟ حنا هادشي عندنا في الدم، عشناه لداخل، عندنا في البيوت المغربية لداخل. الصالون ما تجلسش فيه تيجيو الضياف وكذا وداك الخروطو، بلا ما نطولوا في الفيديو راكم كتعرفوا هادشي. علاش غيرنا الاخر خبز الدار ياكلوا البراني؟ تا هما عندهم مشاكل بحالنا وكيشوفوا غير مشاكلنا حنايا، لان الجمل كيقول لك كيشوف الحدبه ديال خوه، ما كيشوفش الحدبه ديالو. كيقول لك الجزائريين كيتهمونا، كيقولوا اننا اي حاجة كنديروا لها السحر وكذا وهذه. المهم هما خسروا دابا باش ما تقولوا لا سحر لا والو. وشوفوا الشاب خالد غنى واحد الاغنية شحال هذه، ما يهمنيش اللي يهضر يدندن ولا يشكر، راه هضر على ولاد بلادو هو، لو كان ما كانش عارف ماكوك ما يهربش اصلا. واجي نقول لكم واحد القضية، وريوني شي مغني مغربي مشى الجزائر دار حفلة، هي سهره دارها، ماشي سكن تماك وتعطات له الجنسية الجزائرية، وغير مشى دار سهره، ما كاينش ابدا. وكاينين الجزائريين خوتنا اللي حبابنا وخوتنا ودمنا ولحمنا، ولكن هادوك كيعرفوا الله قبل ما كيعرفوا بنادم. ونعاود نقول لكم ما كاينش اللي مساندكم في العالم نهائيا، نتوما بوحدكم، يعني لا المغربي تقاتل مع المغربي صافي، هادشي اللي علاش كيقلبوا لكم.